السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير لو سبيكترومتر دو ماس دو بامبريدج. بون هذا تابع للشابيتر الزواج. انا اختاريت نبدا به باسكو كيطيح بزاف في ليكزامان وكاع، ركزوا عليه وحلوا دي زيكزارسيس عليه. بون هذا لو سبيكترومتر داره العالم جي تومسون. اي قبل ما يديره دار واحد ليكسبيريونس وين جاب ان تيب كاثوديك، يعني انبوب اشعه الكاثود، دار فيه غاز النيون. ايا لاحظ بلي كاين نقطتين مضيئتين في الشاشه اللي عنده. فسر وجود هذوك النقطتين المضيئتين بانه ذرات نفس العنصر عندها نفس الخصائص الكيميائيه بصح تختلف في الكتله تاعها، وهنا نستنتجوا بلي هما النظائر. بون هذا غير تمهيد. نروحوا لبامبريدج. روماركو بلي كاين 4 بارتي. لا بروميير بارتي اللي هي لا سورس ديونيزاسيون، لا دوزيام بارتي لو فلتر دو فيتاس، la troisième c'est l'analyseur et la quatrième partie le détecteur. Bon, on commence par la première partie. قبل ما ننسى هنايا كاين 3 فونت F1 F2 F3 هادو ممرات تمر بها العناصر. بون قلت نبدا بلا سورس ديونيزاسيون. هنايا في لا سورس ديونيزاسيون شي يصرى، غادي تصرى ionisation بوزيتيف. معناتها كي يدخل العنصر من لا فونت نيميرو 1 لا شامبر ديونيزاسيون، هنا العنصر اللي يدخل اللي يكون يا اما غاز يا اما ماده قابله للتبخر. كي يدخل غادي تصرى له ايونيزاسيون بوزيتيف نتيجه اصطدامه بالالكترونات. هاد الالكترونات تكون تتحرك بسرعه فتؤدي الى انتزاع الالكترونات اللي تكون محموله على هذاك العنصر. دونك بعد ما تصرى ليونيزاسيون بوزيتيف هذوك العناصر يروحوا لو فلتر دو فيتاس عبر لا فونت نيميرو 2. كي يروحوا لو فلتر دو فيتاس غادي يكونوا خاضعين لدو شون orthogonaux entre eux. Le premier champ c'est le champ électrique E et le deuxième champ c'est le champ magnétique B0. وقلت باللي E يكون عمودي على B0. C'est-à-dire il y a deux forces. La force électrique Fe et la force magnétique Fn. هادو لي دو فورس يكونوا عندهم نفس المنحى بصح الاختلاف يكون في الجهة، يعني تكونوا متعاكسين في الاتجاه. دونك نبداو le filtre de vitesse. Le filtre de vitesse قلنا بلي كاين deux forces. La force électrique Fe اللي هي Q fois E. Q هي la charge تاع l'éon et E c'est l'intensité du champ électrique. Fn اللي هي Q fois V la vitesse fois V0 l'intensité du champ magnétique. وهادوك الايونات باش يروحوا لنا لاناليزور ليق تكون لا فورس ماغنيتيك مساويه لا فورس الكتريك. بون نساوي بيناتهم تولينا Q fois V fois B0 égale Q fois E. تروح لنا ال Q مع ال Q تبقى لنا V fois B0 égale E. نخرجوا في القانون تاع السرعة V égale E sur B0. من هذا القانون نستنتجوا باللي الايونات كي تخرج من لو فلتر دو فيتاس تخرج بنفس السرعه. troisièmement l'analyseur. كي تدخل l'analyseur غادي يكون مأثر عليها غير لو شون ماغنيتيك بي. شدير ترسم لنا مسارات نصف دائريه. هاد المسارات النصف دائريه تكون مختلفه في القطر تاعها. كاين مسار اللي يكون كبير يعني نصف القطر تاعه يكون كبير،
كاين المسار اللي يكون صغير، يعني نصف القطر تاعه يكون صغير، وهنا نصف القطر تاع المسار يكون على حساب الكتلة. لا كانت الكتلة تاع هذاك العنصر كبيرة ترسم لنا مسار نصف قطره كبير، نعتبره بلي هذه ام. ولا كانت الكتلة صغيرة معناتها ترسم لنا مسار نصف قطره صغير، نعتبره بلي هذه ام دو مع ام ان كبيرة على ام دو، هذه عقلوا عليها. دونك هنايا تأثر عليها قوتين، لا فورس magnétique F1 et la force centrifuge. هاد لا فورس centrifuge نتجت عن هاد المسار الدائري. دونك في الاناليزور كاين دو فورس، la force magnétique F1 égale à Q fois V fois B, la charge fois la vitesse fois l'intensité du champ magnétique, et FC c'est la force centrifuge اللي هي la masse fois la vitesse au carré sur R. هذا R هو نصف القطر le rayon. بون نهضر على le diamètre و le rayon. bon le diamètre هو القطر D و le rayon هو نصف القطر R. donc D égale 2R. نروحو le diamètre numéro 1 تاع اللي ترسمه la masse الأولى هو 2R1. le diamètre numéro 2 تاع اللي ترسمه la masse الزوجة هو 2R2. وكاينة une distance entre هادو لي دو بوين نسميوها D. هذه D شحال تساوي 2R1 moins 2R2. دونك حد الآن خرجنا زوج تاع القوانين V égale E sur B0 و D égale 2R1 moins 2R2. باش تحافظ لنا هاد العناصر على المسارات هاد الدائرية، تبقى ترسم في هاد المسارات الدائرية ليق تكون عندنا لا فورس ماغنيتيك F1 مساوية لا فورس سنتريفيج. لا فورس سنتريفيج هذه قوة الطرد المركزي، نساوي بيناتهم Q fois V fois B égale M fois V au carré sur R. تروح لنا V مع V تولينا Q fois B égale à M fois V sur R. منا نخرجوا القانون M sur R égale Q fois B sur V. هاد النسبة تاع الكتلة على نصف القطر هي النسبة تاع هادي، معناتها كي تكون عندنا الكتلة كبيرة ترسم لنا مسار نصف قطره كبير، كي تكون عندنا الكتلة صغيرة ترسم لنا مسار نصف قطره صغير. معناتها هاد النسبة تاع الكتلة على نصف القطر توجور ثابتة. تسمى القانون الثالث اللي صبناه هو هذا. دي فوا يقول لك حسب لا ماس ولا نصف القطر، ولا انت غير تعوض برك. هذا مكان بايزونط نعوضو هنا بلا ماس ولا. دونك لو بوت من هاد لو سبيكترومتر سي سيباري لي isotopes et déterminer sa masse.
دروك نحل معاكم ليكزارسيس نيميرو 3 تلقاوه في لافيش تيدي الاولى تاع الشيمي. ليكزارسيس شي يقول بلي à l'aide de spectrographe de Bainbridge on sépare deux sortes d'ions isotopes. L'un est le néon 7+, dont la masse molaire est 14 grammes sur mol. هنايا المعطيات كاع راني دايرتهم بالفيغ. اللي توجور كي تبغوا تحلوا تمرين ولا كي تقراوه كتبوا المعطيات باش يعاونوكم في الحل. leur vitesse v égale à 400 km sur seconde. هنا راهي بالكيلومتر اللي قندوها بالمتر sur seconde. À l'entrée d'un champ magnétique B0 20 Tesla, sachant que l'ion inconnu est le plus lourd, c'est-à-dire هو الثقيل معناتها هو اللي الكتلة تاعه كبيرة، ثم هو اللي غادي يرسم لنا مسار نصف قطره كبير، et que la distance séparant les deux points d'impact sur la plaque photographique est d 4,15 cm. هنايا اللي قندوها بالمتر. بون تحويلات نورمال دو كلشي نكتبه مع تحويلات. لا ماس مولار تاع ليون نيميرو 2 هي 14 غرام سور مول. لا فيتاس اللي هي 400 fois 10 puissance 3 متر sur seconde. كانت عندنا بالكيلومتر انا غير حولتها. B0 l'intensité du champ magnétique 20 Tesla. D c'est la distance entre les deux points 15 cm ديتها بالمتر اللي هي 4,15 fois 10 puissance 2 متر. هنا رسمت لو سبيكترومتر دو بينبريدج. بون هاي لا بارتي الاولى لا chambre d'ionisation, le filtre de vitesse, l'analyseur. وهذا détecteur. دونك العنصر غادي يدخل لنا هنايا من لافونت نيميرو 1. لا شامبر ديونيزاسيون تصرى له ايونيزاسيون بوزيتيف نتيجة تصادمه بالالكترونات. بعد ما تصرالنا الايونيزاسيون بوزيتيف يروحوا لا شامبر لو فيلتر دو فيتاس عبر لا فونت نيميرو 2. هنايا يكونوا خاضعين لدو شون، لو شون مانيتيك B0 et le champ électrique E. هادو يكونوا orthogonaux entre eux. معناتها B0 عمودي على E. C'est-à-dire كاين deux forces, la force électrique et la force magnétique. دونك هنايا من لو فلتر دو فيتاس خرجنا القانون تاع V égale E sur B0. باش تخرج لنا العناصر من لو فلتر دو فيتاس تروح للاناليزور. غادي تروح للاناليزور غادي تكون خاضعه لان شون مانيتيك، c'est-à-dire كاين اون فورس مانيتيك، وغادي ترسم لنا مسارات نصف دائريه. فوالا هاد المسارات النصف دائريه يكونوا على حساب الكتله. كانت الكتله كبيره ترسم لنا مسار نصف قطره كبير، هذه نختاروها هي M1. كانت الكتله صغيره ترسم لنا مسار نصف قطره صغير، هذه نختاروها M2. هنايا M1 تكون كبيره على M2. دونك وهذه هي دي لا ديستانس entre هادوك لي دو بوين. بون هنايا عاود درت ان ريزومي لو سبيكترومتر دو بينبريدج. نروحو نبداو في الحل. قالك لا كيسيون كالكولي لا ماس اتوميك دو ليزوتوب انكوني. بون ليزوتوب انكوني معناتها لا ماس تاعه هي M1 باسكو هي اللي رسمت لنا مسار نصف قطره كبير. هذه هي اللي رانا نحوسوا عليها. نروحو نحسبوا M2 شحال تساوي. حنا نعرفوا القانون تاع M sur la masse molaire égale le nombre d'atomes sur le 1 Avogadro.
من هذا القانون نخرجوا M 2 M2 égale la masse molaire fois le nombre d'atomes sur le 1 Avogadro. On a une seule atome, donc تولينا 14 sur 1,623 fois 10 puissance 23 égale 2,32 fois 10 puissance moins 23 kilogrammes. Moins 26 كيلوغرام. بون الحساب يبقى عندكم، كنفهم نكون غلطة، عاودوا حسبوا. عندنا تاني هاد القانون M sur R toujours constant، معناتها M1 sur R1 égale à M2 sur R2. وعندنا القانون تاع D la distance entre les deux points اللي هو 2R1 moins 2R2. R1 R2 معناش خرجوهم من هذا القانون. R1 يساوي M1 fois V sur Q fois B0 et R2 égale M2 fois V sur Q fois B0. سمحوا لي الخط باسكو راني نصور ونكتب او ميم طون. D égale 2 نعوضو بالR1 والR2 ولينا M1 V1 sur Q fois B0 moins M2 V sur Q fois B0. دونك من هذا نجبدو M2، دونك تولينا D égale 2 fois M1 moins M2 sur Q fois B0 يستلزم M2. بعد ما نعوضو ونبسطو هاد العلاقة نلقاو النتيجة تاعها بلي هي 1,89 fois 10 puissance moins 25 كيلوغرام. كان هذا هو لو سبيكتر دو بيمبريدج. الخطرة الجاية ان شاء الله غادي ندير ليكسبيريونس دو ميليكان.